انت ولا انتي، كل ما تفليكسي يدولك 5000 تاع رناتي. بلا تبهديلة اللي دايرينها لك مع الناس الكبار اللي تحشم منهم. تبع معايا كيفاش تنحيها، سواء عندك موبيليس، جيزي ولا أوريدو. بصح قبل ما نبداو ما تنساش إضافة الحساب وحفظ الفيديو، تجي نهار وين تحتاجه. نبداو بموبيليس. باش تنحي رناتي في المتعامل موبيليس كاين طريقتين. الأولى هي تبعث message للرقم 680 وتكتب فيه DES majuscule، والطريقة الثانية هي تدخل هذا الكود: *680*6*1*1#. نروحو لجيزي. في جيزي ثاني كان طريقتين. الطريقة الأولى تبعث message للرقم 2121 أو للرقم 2020 وتكتب فيه quitter majuscule، والطريقة الثانية هي أنك تعيط مباشرة للرقم 2020 وهكا ينحولك نغمتي من الهاتف تاعك. وفي أوريدو كان طريقة ال SMS فقط، يعني تبعث message للرقم 5353 وتكتب فيه quit بال majuscule. وهكا تكون تعلمت معنا كيفاش تنحي رنتي من أي متعامل كان. ما عليك إلا دعمنا بإضافة الحساب والإعجاب بالفيديو.